السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه البارتي جديدة من الكور ديالنا ديال كونتابيليتي دي سوسيتي. دونك في هذه البارتي هادي غادي نشوفو بارتي جديدة من الكور ديالنا. هاد البارتي اللي هي لا ريدكسيون دو كابيتال. الوغ هادي غتكون واقيلا اخر بارتي في الموديل ديالنا في كونتابيليتي دو سوسيتي. دونك خدمنا الشابيتر الاول، الشابيتر الثاني والشابيتر الثالث. دونك هادي غتكون لا بارتي الاخيره من شابيتر 3 اللي هو لا موديفيكاسيون دو كابيتال. هاد لو موديفيكاسيون دو كابيتال شفنا لوغمونطاسيون دو كابيتال، خدمنا فيه لي زيكزارسيس ديالو. دونك دابا غادي نديرو لا ريدكسيون دو كابيتال باش نساليو هاد الكور هذا ان شاء الله، باش نبداو في لي زيكزامان ان شاء الله. دونك لا ريدكسيون دو كابيتال. دونك اول سؤال، يعني علاش كدير لا سوسيتي، علاش كدير لا ريدكسيون دو كابيتال، يعني علاش كتنقص الكابيتال ديالها. كاينين دو ريزون ديال لا ريدكسيون ديال الكابيتال. اول ريزون هو بور انولي لي بيرت انتيريور، يعني باش تيفاسي تحيد دوك لي ديت القديمه اللي كاينين في لونتربريز. trop lourd pour que l'employé espérait pouvoir les compenser avec les bénéfices ultérieurs. يعني كدير l'entreprise ولا la société la réduction du capital باش انها تفادى دوك لي ديت اللي كيكونوا لي ديت لي قدام اللي كيكونوا في لا سوسيتي. ومثال على ذلك مثلا لي روبور انوفو وملي كيكون سولد ديبيتور. دونك في هذه الحاله كدير لا سوسيتي ديمينيسيون دو كابيتال باش انها تدارك ديك لا بيرت اللي كتكون كل عام. عندنا الريزون الثانيه اللي هو pour rembourser une partie des apports lorsque le capital est trop important. دونك هادو هما لي ريزون ديال لا ريدكسيون دو كابيتال. يعني هاد البارتي هادي ما فيها والو، يعني بسيطه. دونك غادي نبداو بالكا الاول اللي هو بور انولي لي بيرت انتيريور، يعني كدير لونتربريز لا ديمينيسيون دو كابيتال باش انها تفادى لي بيرت اللي كتجمع في لونتربريز لا سوسيتي عفوا. دونك هاد لوكا هذا ابلي اوسي لوكا دو موتيفي بار لي ديت، يعني هاد لوكا هذا، هاد الموديفيكاسيون هذا اولا هاد لا ريدكسيون ديال الكابيتال كيكون موتيفي بار لي ديت. نشوفوا شنو فيه في هاد لوكا هذا. لا سوسيتي utilise cette réduction du capital motivée par les dettes pour annuler les pertes antérieures، يعني les pertes اللي كتجمعهم l'entreprise ولا la société، effacer اولا nettoyer toutes les pertes dans la société باش ان مثلا داك الرابور انوفو ملي كيكون سولد ديبيتور يعني نيجاتيف. دونك في هذه الحاله كدير l'entreprise diminution du capital. Lorsque la société réduit le capital et annule toutes les pertes اللي كاينين في l'entreprise، يعني يمكن ليها من بعد انها دير augmentation du capital، يعني ابري ما كدير لا نيتواياج ديال دوك لي بيرت. La société réduit son capital pour nettoyer la société des pertes. Report à nouveau sur le créditeur avant l'entrée de nouveaux actionnaires، يعني حتى باش نشجعوا لي نوفو اكسيونير باش يدخلوا معنا في السوسيتي. دونك كنديروا من قبل كنديروا لا ريدكسيون دو كابيتال باش اننا نحيدوا ديك لي ديت، باش حتى الا جا مثلا شي اكسيونير بغى يدخل معنا دونك كيلقى ما كيلقاش لي ديت، ما كيلقاش لي بيرت. اما الا لقى لي بيرت يعني ما غاديش يزعم باش انه يدخل شريك معنا. Donc la société réduit son capital pour nettoyer la société de perte de report à nouveau. Dans ce cas, il y a deux possibilités. يعني كاينين deux possibilités في هاد لوكا هذا. Soit la réduction du valeur nominale des actions، يعني كتغير la valeur nominale des actions و les actions كيبقاو هما يعني ما كيتغيروش. او لا la réduction du nombre des actions، يعني كنغيروا le nombre des actions و la valeur nominale reste la même، يعني كتبقى la valeur nominale هي. دونك هنا لي كريتير اللي كيكون عندنا، دونك كنديرو هنا كتكون عندنا واحد لي كريتير سواء ديال هادي ولا هادي. دونك كتكون واحد لي كريتير اللي جمعهاش. دونك كنديرو لا دات دو ريدكسيون. دونك كنديبيتيو الكابيتال سوسيال وكنكريديتيو روبور انوفو. كنديرو هنايا لو مونطون
de réduction. Alors نبداو بالكا الاول اللي هو la réduction ديال la valeur nominale. Donc nous cette première possibilité, la valeur nominale des actions est changée mais les nombres des actions restent les mêmes. Donc il fait que nouveau capital. Donc on dit le nombre des actions anciennes fois la valeur nominale. La valeur nominale كتشونجا. دونك كنضربوه في لا فالور نومينال جديده وغالبا كتكون ناقص وكنحسبوا المونطون دو ريدكسيون اللي كيدخل في الجورنال. دونك المونطون دو ريدكسيون كنديرو لونسيان كابيتال موان نوفيل كابيتال، يعني الكابيتال القديم ناقص الكابيتال الجديد. نشوف واحد اكزومبل هنايا. لا سوسيتي انونيم ايغريك دو كابيتال مليون ديال الدرهم فيها 5000 اكسيون ب 200 درهم. الكابيتال سوسيال عندنا واحد اكستري ديال الباسيف، الكابيتال سوسيال ديال مليون، الريزيرف ليغال ديال 60000، لوطخ ريزيرف ديال 100000 و روبور انوفو سولت ديبيتور ديال ناقص 480000. دونك كيف ما كتلاحظوا ان عندنا واحد الروبور انوفو ديال لا بيرت، يعني لا بيرت كبيره بزاف. دونك لونتربريز في هذه الحاله خاصها دير لا ريدكسيون دو كابيتال. Après, le 5/5 2016, l'Assemblée générale extraordinaire a décidé de réduire le capital par la réduction de la valeur nominale à 100 درهم. Donc كيف ما كتلاحظوا ان la valeur nominale ديال les actions كانت في الاول 200 درهم ونزلات ل 100 درهم. دونك داروا ريدكسيون par la diminution ديال la valeur nominale. دونك نحسبوا نوفي كابيتال. قلنا نوفي كابيتال هو la valeur nominale جديده فوا النومبر دي زاكسيون اللي هو 5000. دونك كتعطينا 500000 اللي هو نوفو كابيتال. دونك كنحسبوا الريدكسيون كنديروا لونسيان كابيتال اللي هو مليون موان نوفي كابيتال ديال اللي هو 500000 درهم. دونك كتعطينا 500000 درهم. دونك كنديروا لونجسترومون كونطابل، كنديروا لا دات دو ريدكسيون 5 في شهر 5 2016. دونك كنديبيتيو الكابيتال سوسيال ب 500000. قلنا كنديروا المونطون ديال لي ريدكسيون وكندخلوا نروبور انوفو سول ديبيتور ب 480000. وكيف ما كتلاحظوا ان 500000 و 480000 يعني الكابيتال سوسيال جديد كبر من الغوبور انوفو. دونك عندنا واحد ديزيكيليبر هنايا، وكيف ما كتعرفوا ان الجورنال يعني خاص يكون ايكيليبر. دونك كيكون عندنا واحد الفرق ديال 20000 درهم. هاد 20000 درهم يعني على حساب ليكزيرسيس اش قالوا لك فيه. دونك غالبا كتدخل بريم ديميسيون. دونك كيفاش كنحسبوا هاد البريم ديميسيون؟ كنديرو كابيتال سوسيال موان روبور انوفو سول ديبيتور. دونك كتعطينا 20000 درهم اللي هو لا ديفيرونس انتر لو كابيتال سوسيال اي لو روبور انوفو باش تكمل لينا 500000 درهم اللي هو كابيتال جديد ديال لا سوسيتي. دونك هذا هو هادشي اللي كاين في هاد البارتي هذا في هاد اللوكال الاول ان شاء الله. دونك نكملوا اللوكال الثاني في الفيديو الجاي ان شاء الله. و ابخي ندوزو اللوكا 3 باش نساليو هاد البارتي هذا ان شاء الله.